السلام عليكم، مرحبا بكم اليوم معنا في شهوات اشرف. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم واحد المطلوع او واحد المخمار اللي او بطبوط صغيور. اليوم غادي نديروه ان شاء الله في المقلاة. انا هنايا عندي المقادير. عندي هنايا 3 جبابن تاع الدقيق الابيض، وعندي 2 نتاع الجبابن تاع القمح الكامل. القمح الكامل بهاد يعني بالدقاقه ديالو كله، يعني كنغربلو غير في الغربال هكا اللي كيكون العيون ديالو غلاضين. يعني النخاله اللي كتكون غليظه هي اللي كنزولوها. بسم الله. شنو غنضيف ليه؟ غنضيف ليه واحد المعلقه ونص نتاع الخميره، يعني على حسب الجو. وغادي نضيف واحد المعلقه نتاع السكر هكا، وغادي نضيف ليه معلقه وحده نتاع الخل. غادي ندير عليهم شويه نتاع الماء في هاد الجنيب ونخليهم هكا، نخليهم يتفاعلوا. السكر ما صارش ليا كامل هكا. بسم الله. ونبدا كنخلط فيه هكا، كيبان لنا هكا الخميره كلها تخلطات هكا. بسم الله. ونبدا نخلط غير بالاصابع ديالي هاد المخمار ان شاء الله بدون مجهود هكا. نبداو نخلطوا. جاي رمضان الكريم ان شاء الله، كنبغيو شي حاجه يعني هكا اللي ما نتعبوش فيها. هاد المطلوع هذا راه ما فيش تعب هكا. كنحطو ما كيبقاش طحين فيه هكا. يعني الا قلتو مطلوع نتاع 15 دقيقه، هو هذا نتاع 15 دقيقه حقا. ما كياخذش الوقت بزاف حتى في يعني حتى الخمار ما كياخذش وقت كثير هكا. المرحله قبل ما نكمل الدقيق نزيد الملح هكا. الملح انا غنزيد على حساب، كنضيفو باليد ديالي باش نعرف القياس هكا. يعني غير كنجمعوه جمعه خفيفه هكا صافي. دابا شنو غادي نضيف ليه؟ غادي نضيف ليه واحد 3 المعلقات نتاع الزيت، راني عبراهم هنايا 3. نزيدو هكا بشوي هكا. نبدا نضيفهم هكا، نبقاو كندخلوهم هكا. كنشوفهم شربوا الاولين، نزيد الكميه اللي كانت باقيه ليا صافي. دابا نجمعهم هكا حتى نحس بهم دخلوا كاملين. دابا كما كتشوفوا انا ساليت العجينه ديالي، خلطتها مزيان. كتخلطوها غير على ما كتبان لكم العجينه ديالكم انسجمات. وجبت هنايا واحد جبانه كبيره، ضفت ليها الماء دافي نفس الماء يعني اللي عجنت به، وجبت هاد الجبانيه هذه نتاع الحديد. غادي نرشها هكا بقليل نتاع الماء باش ما تلصقش ليا العجينه. بسم الله. وغادي نوضعها العجينه ديالي هنا هكا باش تختمر بسرعه هكا. غادي نجيب واحد البلاستيكه نغطيها عليها. غادي نوضع عليها واحد البلاستيكه هكا ونخليها ونغطيها مزيان ونخليها تكمل الاختمار ديالها. ودابا كما كتشوفوا تبارك الله من بعد ما خمرات وضعف الحجم ديالها، غادي نحط عليها السلوفه اللي درتو عليها. غادي نجيب طبق هكا ولا ميدونه
كل واحد وكيفاش كيسميها. درت فيها هنايا شويه نتاع دقيق نتاع الفينو، وغادي نجيب هنا هكا كميه نتاع العجينه هكا، ونبدا نقطع فيهم هكا كرات صغار هكا، يعني كل واحد والقياس اللي بغى يكبر ولا يصغر هكا. هنا هذا هو القياس اللي بغيت. ودابا كما كتشوفوا بعد ما قطعتهم نبدا نلويهم هكا هكا، ونحاولوا الدقيق ما يدخلش للوسط ديالهم هكا صافي. وندوزو باش نقرصوهم ونخليوهم يختمروا الخمره ثانيه هكا، نلفوهم باش ما كيبقاش الهواء في وسط منهم هكا. دابا كما كتشوفوا غادي نشد اول خبيزه ديالي، بسم الله، ونبدا كنقرص فيها هكا، كنقرصها في وسط الطبق ونهزها ونبقى كندير هكا بين يديا، يعني كاع داك الزائد نتاع الدقيق كيحيد ما كيبقاش هو لاصق فيها. ونجي هنا هكا ونكملها كراس هكا، نحاولوا نجيبوها دائريه مقاده صافي. انا غادي نكمل طريقه الخبيزات ديالي بهذه الطريقه هذه، بعد ما اللي يختمروا ندوزو ان شاء الله نخبزوه. ودابا كما كتشوفوا انا جبت هذا المقلاه اللي كيكون فيها هاد الخطوط هكا، وهنايا الخبز ديالي راه اختمر صافي، وراني شاعله عليها من قبل باش تسخن. غادي نجيب هكا واحد العويد تاع الكوردون، ندير واحد 4 نتاع العوينات باش ما تنتفخش ليا الخبيزه ديالي. ونبدا كنخبز هكا، نخليوه حتى كيطلع. ما كتشوفوا راه كيبدا كيبان لكم، يعني كيخمر هكا، كيطلع من الجنيبات هكا. نطلعوا عليه ونقلبوها كذلك هكا، ونكملوا الخبيز ديالنا بهذه الطريقه هكا، نبقاو نقلبوها من جهه لجهه. نحاولوا ما نحركوهاش حتى تطرصاو هذوك الخطوط هكا، وفي نفس الوقت كنخليو عافيه مهيله، ما كنجهدوش العافيه على المقلاة هكا. كما كتشوفوا دابا غادي نقلبها، كتجي زوينه بهكا، يعني ما حدها كطيب وهي كتجي زوينه بزاف. وغير جربوه راه كيجي زوين بزاف، حتى المذاق ديالو كيجي مختلف على يعني الخبز هكا اللي كنديروه اليومي في الفران هكا. حافظوا عليها باش تحمر لينا من جميع الجهات، ونتلاقاو ان شاء الله في التقديم. البطبوط ديالنا منين طاب هذا هو، او المطلوع او المخمار، او يعني كل واحد وكيفاش كيسميه. كما كتشوفوا كيجي محمر من جميع الجهات، وكيجي فيه هاد الخطوط نتاع بحال البانيني. كنتمنى ان شاء الله تجربوه، راه ناجح 100%. غير جربوه. وهاد العواشر ان شاء الله اللي جايه يبغي الواحد يقدم هكا، يمكن لكم تقدموه مع الاكل، يعني هكا غدا ولا عشاء. يمكن لكم هكا تقدموه مع قهوه ولا اتاي يعني والزبده البلديه اللي كانت موجوده عنده، او الزيت والزيتون، كيجي زوين بزاف. كنتمنى ان شاء الله من كل قلبي
انكم تجربوه وتردوا عليا في التعليقات الزوينه ديالكم، وتشاركوا في القناه، ضغطوا على الجرس كيصراكم جديد ان شاء الله.